أعوذ أعوذ بالله بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي أرأيت الذي أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب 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 بالدين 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 أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم يدعو اليتيم يدعو اليتيم يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض ولا يحض ولا يحض ولا يحض على ولا يحض على ولا يحض على طعام المسكين طعام المسكين طعام المسكين طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون
الذين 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 هم الذين هم يراءون يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون